إن والدة الإله المنزهة عن كل عيب، مريم الدائمة البتولية، بعد أن أنهت مسيرة حياتها الأرضية، رفعت بجسدها ونفسها إلى المجد السماوي. بهذه التعابير أعلن البابا بيوس الثاني عشر في رسالته البابوية في الأول من تشرين الثاني سنة 1950 عقيدة انتقال مريم العذراء إلى السماء بنفسها وجسدها، بعدما أخذ آراء الأساقفة الكاثوليك في العالم أجمع، مؤكداً أنه لا يضيف شيئاً في إعلانه هذه العقيدة إلى إيمان الكنيسة، بل يعبر بشكل واضح عن هذا الإيمان الذي يعود إلى القرون الأولى للمسيحية. فبحسب التقليد، بعد صعود السيد المسيح بأقل من 15 سنة، أرسل إلى أمه ملاكاً يحمل إليها خبر انتقالها، ففرحت كثيراً وطلبت أن يجتمع إليها الرسل الذين تفرقوا في كل أنحاء العالم للكرازة بالإنجيل. فأوحى السيد المسيح للرسل أن يذهبوا إلى الجثمانية حيث كانت العذراء موجودة، وبمعجزة إلهية وجدوا جميعا في لحظة أمامها، فيما عدا توما الرسول الذي كان يكرز في الهند، وكان عدم حضوره إلى الجثمانية لحكمة إلهية. فرحت العذراء بحضور الرسل وقالت لهم أنه قد حان زمان انتقالها من هذا العالم، وبعدما عزتهم وودعتهم حضر إليها ابنها وسيدها يسوع المسيح مع حشد من الملائكة القديسين، فأسلمت روحها الطاهرة بين يديه المقدستين، ورفعها الرسل ووضعوها في التابوت وهم يرتلون مع الملائكة غير المنظورين، ودفنوها في القبر. ولمدة 3 أيام ظل الملائكة يرتلون حولها، ولم تنقطع أصوات تسبيحهم وهبوب رائحة بخور زكية كانت تعطر المكان، حتى أن التلاميذ لم يتركوا المكان إلا بعد انقطاع صوت التسبيح ورائحة البخور أيضا. وكانت مشيئة الرب أن يرفع الجسد الطاهر إلى السماء محمولا بواسطة الملائكة. ولقد أورد القديس يوحنا الدمشقي هذا التقليد في عظته الثانية عن رقاد السيدة العذراء. وقد أخفى الله عن أعين الآباء الرسل هذا الأمر، ما عدا القديس توما الرسول الذي كان يبشر في الهند، ولم يكن حاضرا وقت وفاة العذراء لحكمة إلهية، ولكن سحابة حملته لملاقاة جسد القديسة مريم في الهواء. وسمع أحد الملائكة يقول له: تقدم وتبارك من جسد كلية الطهر. ففعل كما أمره الملاك، ثم ارتفع الجسد إلى السماء، ثم أعادته السحابة إلى الهند ليكمل خدمته وكرازته هناك. فكر القديس توما أن يذهب إلى أورشليم لمقابلة باقي الرسل، فأعلمه الرسل بنياحة السيدة العذراء، فطلب منهم أن يرى بنفسه الجسد، قائلا: إنه توما الذي لم يؤمن بقيامة السيد المسيح إلا بعد أن وضع يديه في آثار المسامير. فلما رجعوا معه وكشفوا التابوت
لم يجدوا إلا الأكفان، فحزنوا جدا ظانين أن اليهود قد جاءوا وسرقوه. فطمأنهم توما وقال لهم: بل رأيت جسد العذراء الطاهرة محمولا بين أيدي الملائكة. فعرفوا منه أن ما رآه القديس توما الرسول يوافق نهاية اليوم الثالث، إذ انقطعت فيه التسابيح ورائحة البخور، فقرروا جميعا أن يصوموا. واستمر الصيام لمدة أسبوعين، وهو الصوم المعروف بصوم العذراء مريم. رفع التلاميذ الصلاة والطلبات للرب يسوع أن يمنحهم بركة مشاهدة هذا الصعود لجسدها إلى السماء. فحقق الرب طلبتهم وأعلمهم أن جسد العذراء قد مجد معه في الملكوت، لأن الجسد الذي حمل الله الكلمة 9 أشهر وأخذ جسده أي ناسوته من جسدها لا يجب أن يبقى في التراب ويتحلل ويكون عرضة للفساد ومرعا للدود والحشرات. ولا زال تكريم السيد المسيح لأمه يبدو في قبول شفاعتها، لأنه قال: إني أكرم الذين يكرمونني. ولقد ظهر من القبر الذي كانت قد وضعت فيه عجائب كثيرة لا خبرها، مما أذهل اليهود الذين اجتمعوا وقرروا حرق الجسد الطاهر. فلما فتحوا القبر لم يجدوا فيه إلا بخورا عطرا يتصاعد منه، فآمن جمع غفير منهم وانصرف مشايخهم خائبين. توفيت القديسة الطاهرة مريم عندما بلغت من العمر 58 سنة و8 أشهر و16 يوما، ويحتفل بعيد انتقالها في الكنيسة في 15 من أغسطس. ولقد بدأ الاحتفال بهذا العيد في الشرق منذ القرن الخامس الميلادي. أما عن كيفية موتها وانتقالها فلقد جاء ذكره في بعض الكتابات التي يعود تاريخها للقرن الثاني الميلادي. وبين البابا أن هذا العيد لا يذكر فقط أن الفساد لم ينل من جسد مريم العذراء، بل يذكر انتصارها على الموت أيضا وتمجيدها في السماء على مثال ابنها ووحيدها يسوع المسيح. إن إعلان هذه العقيدة يعبر بشكل واضح عن إيمان الكنيسة منذ القرون الأولى للمسيحية. وهذا الانتقال كما يقول المجمع الفاتيكاني الثاني هو علامة رجاء وطيد، رجاء في أن قيامة الأموات بفضل يسوع المسيح ستتم وتحدث، وانتقال مريم إلى السماء بجسدها وروحها علامة لقيامة البشر لمجده تعالى. ورسم البابا لوحة لتاريخ هذا الاعتقاد منذ القرن السادس، ثم بين كيف وعت الكنيسة إيمانها بهذا الموضوع وكيف استخلصت هذا الإيمان من معطيات الكتاب المقدس، وقال: إن هذه البراهين كلها والاعتبارات التي نقرأها لدى الآباء القديسين واللاهوتيين تستند إلى الكتاب المقدس كأساس أخير لها. فالكتاب المقدس يرينا والدة الإله متحدة اتحادا وثيقا بابنها الإله ومشاركة إياه على الدوام مصيره. فيبدو من ثم من المحال أن التي حبلت بالسيد المسيح وولدته وغذته بلبنها وحملته على ذراعيها وضمته إلى صدرها قد انفصلت عنه بعد حياتها على هذه الأرض،
إن لم نقل بنفسها فبجسدها. فبما أن فادينا هو ابن مريم، لم يكن باستطاعته، هو الخاضع خضوعا تاما للشريعة الإلهية، ألا يؤدي الإكرام ليس فقط إلى الآب الأزلي بل أيضا إلى أمه المحبوبة. ويجب بنوع خاص أن نتذكر أن آباء الكنيسة منذ القرن الثاني رأوا في مريم العذراء حواء الجديدة، خاضعة دون شك لآدم الجديد، لكن متحدة به اتحادا وثيقا في العراق ضد العدو الجهنمي. هذا العراق الذي سبق سفر التكوين فبشر بأنه سوف ينتهي بالنصر الكامل على الخطيئة والموت، اللذين يذكرهما دوما رسول الأمم متحدين. لذلك فكما أن قيامة المسيح المجيدة كانت جزءا أساسيا من هذا الانتصار وآخر مغانمه، كذلك كان يجب أن ينتهي العراق الذي قامت به مريم العذراء بالاتحاد مع ابنها بتمجيد جسدها العذري حسب قول الرسول نفسه: ومتى لبس هذا الجسد الفاسد عدم الفساد ولبس هذا الجسد المائت عدم الموت، فحينئذ يتم القول الذي كتب: لقد ابتلع الموت في الغلبة. إن والدة الإله سامية المقام، المتحدة اتحادا سريا بيسوع المسيح في قرار الاختيار الواحد عينه الذي سبق الله فاتخذه، المنزهة عن العيب في حبلها، العذراء الكلية الطهارة في أمومتها الإلهية، الرفيقة السخية للفادي الإلهي الذي أحرز انتصارا شاملا على الخطيئة ونتائجها. قد حصلت أخيرا على هذا التتويج الفائق لامتيازاتها، فحفظت من فساد القبر، وعلى غرار ابنها بعد أن غلبت الموت رفعت بالجسد والنفس إلى المجد في أعلى السماوات، لتتألق فيها كملكة على يمين ابنها ملك الدهور الأزلي.